فيلم انفصالي، انه هذا البشر لا، كذاب، ممثل، دي يمثل، دي يبيع دور حتى يصعد ترند. بشكل مفاجئ، أعلنت الماكيرة سارة انفصالها عن زوجها عمر، حيث نشرت الخبر في ساعات متأخرة من صباح اليوم عبر حساباتها على مواقع التواصل الاجتماعي. وأوضحت سارة أن سبب الانفصال هو عدم التفاهم بين الطرفين، مشيرة إلى أن الانفصال أفضل من العيش في وهم حسب تعبيرها. هواي ناس دخلوا لي يسألوني شنو السبب. ماكو اي سبب، ماكو كان اتفاق بالموضوع، وأمانة الله كان هو انه علاقة وحب وزواج وكل شيء كان حقيقي، ما كان اي تمثيل اكو بالموضوع، تمام؟ والله العلي العظيم بالقرآن كان اكو حب واتفاق وعلاقة وزواج وكذا، بس مرات احنا ما نتفق، عادي. هواي بنات يحبون، يتزوجون، يصادقون، ويعاشرون وما يتفقون، عادي. والنهاية هو قسم ونصيب، تمام؟ ربك يكتب لك هذا الشخص أو يكتب لك إياه. هذا الشخص أنا ما شفت منه شي مو زين، والله يسعده بحياته، والله يوفقه إن شاء الله وأشوفه بأحسن المراتب، أو ما شفت منه شي مو زين. وأنا اليوم دا أعلن عن هذا الموضوع لأنه هواية أسئلة تجيني: وين هذا الشخص؟ وين هذا الشخص؟ وين هذا الشخص؟ موجود والحمد لله وبخير. وأني اللي حاب أقوله إنه تم انفصالي، وأنا إنسانة حاليا أتمنى التوفيق لهذا الشخص وأتمنى له الخير والصحة والعافية، وربي إن شاء الله أشوفه بأحسن المراتب، ما شفت منه شي مو زين. وأنا أحبكم، كافي، لا تطلعون تدزون مسجات بعضكم. عاو، bye. مو كل الناس اللي يشوفهم بال social media انهم ممكن يكونوا متفقين او من الممكن يكونون انه هم مرتبين لهذا الموضوع. لا لا لا، عادي، احنا بشر حالي حالكم. هواي بنات ترتبط وتنفصل، وهواي بنات تحب وتنفصل، وهواي بنات ترتبط وتعاشر وتصادق وتحب وأيام وسنين و10 و8 سنين و7 سنين وتنفصل. فالموضوع كلش طبيعي، انه احنا ما ممكن ناخذه على محمل انه هذا الشخص هو ليش ممكن كان يمثل. مو مستحيل يمثل سنة كاملة، مستحيل يمثل كم سنة كاملة، مستحيل اقدر امثل عليكم سنة كاملة، تمام؟ بس انه هذا الشخص انه ممكن انت ما تتفق وياه. هواي ناس حبت وعاشرت وصادقت وسنين من العمر راحت، تمام؟ وبالنهاية ما اتفقوا، ما ارتبطوا، ما عاشوا، ما حبوا، خلاص. ممكن احنا نتخيل ان الموضوع عادي. ليش انه احنا نخلي براسنا انه هذا الموضوع مو عادي، انه هذا البشر لا، كذاب، ممثل، دي يمثل، دي يبيع دور حتى يصعد ترند؟ لا والله والقرآن ما احب الترند وما اريد اصعد ترند ولا ببالي اصعد ترند. تعرف ليش؟ لان الترند فاشل. الترند يصعدك فترة وينزلك، يصعدك فترة وينزلك، ويصعدك بمحتوى سلبي، ويصعدك بمحتوى خايس مع احترامي لك، ويصعدك بمحتوى جايف، ويصعدك بمحتوى ما منه فايدة، تمام؟ لا، أنا أحب أصعد بمحتوى محترم، محتوى يحبني ويحترمني ويقدرني وين ما أروح. أنا لي احترامي الخاص، ما أحب أصعد بمحتوى cheap. okay baby، اللي حاب أقول للناس كلها إنه أنا أحبكم وأنا أعزكم وأنا أقدركم، وأنتوا أهلي وأنتوا ناسي وأنتوا اللي سويتوني. اليوم من اجي انه انا احكي لكم كل شيء. اذا تسالوني هواي بالتعليقات، مسجات، كميه المسجات والتعليقات كلش كبيره كانت: وين هذا الشخص؟ هذا الشخص موجود، بس انه اني خلاص ما تم الاتفاق، عادي. هواي ناس ما يتفقون وينفصلون، يحبون، يصادقون، يعاشرون، عادي. هذا اول انفصال لي، وانا احبكم واعزكم، كافي.